الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أيت مثنتي سمتين سلام ربي في اللوان سلم حب حلوان السول في اللوان مرحبا يسوان غار نوفا تجداد كتبيل تنوان في سوارنا رمضان نسارم سيدي ربي سبحانه وغادي قبل ربي صيامنا امين. وذا قبل ربي تظليتنا وذا امين. قبل ربي صدقنا إن امين. شاء الله عز وجل. امين. إن فينا الحرمان في كل الشيخ رزقي حج سعيد، مرحبا بك الشيخ. الله يسلمك، بارك الله فيك الشيخ. لا يعزك الشيخ. الشيخ كان حصان شهر رمضان، شهر من الدعاء. ندا سيدي ربي سبحانه وتعالى يثيقوا الجنة، يغلق ثيقوا جهنم، ويقبل ربي الدعاء. كنت نقرا القرآن: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. مثل يغدك في الدعاء الشيخ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله رب العالمين، خالق السماوات والأراضين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تزوارون الشيخ دحمان نحمد سيدي رب العالمين يوفق أخلاق نتظم شهر رمضان ذي النعمة ثم قرانت خطر الطاسيق عنو قبل رمضان قارن اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان تجد ثم سرود النعمة ثم قرانت إلا قال أحمد رب العالمين أنه ثاني كرما رب العالمين نعاش رمضان جيني الدعاء الآيات نصيام قميد يهضر سيدي ربي سبحانه في رمضان أكيد نهضروا كي ذويلني قعدان كي يخدم النبي صلى الله عليه وسلم ديال رمضان في قيام الليل في صوم رمضان في الصدقة نهضر في بورا الجنة نهضر في بورا الخير نهضر خير الله تمثالين يتذويلني قعدان ولكن قميك فسيت يا رب العالمين أكل حضورة في رمضان يناد وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. كل ما ردي مسلا سيدي رب العالمين في موش بيحصل عليه وسلم يقرصني تقول إنسا يسألونك قول كل ما رسق سيدنا نبي رب العالمين دي أذي رجل جبريل السيدي يقول إنسا حاشا الدعاء سبحان الله الدعاء ودينا لا قول وإذا سألك عبادي عني ودينا لا قول فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني. بسم الله ربي دي جاوب سيمانيس ربي دي جوف سيمانيس يحوى جارة النبي غادي يسمي مانيس يتلماس خاطر ذا الحاجة غير كاع نلعب ذاك السيدي ربي سبحانه ولاش الانترميديار ولاش الانترميديار فاش تلقى غندي ثلي الزمر تدعو سيدي ربي سبحانه تحوج دار الإمام من العالم مباشرة رب العالمين يقرا كي دنحن ذا كينيا اسمي نزل آية كينيا الصحابة غير سقسا النبي صلى الله عليه وسلم عليه الصلاة والسلام ناس يا رسول الله أبعيد ربنا فنناديه أم قريب فنناجيه. يا ترى ربي يبعد باش نعقر غير دي السل نغي يقرب باش ندعو العقل يجاوب ربي إنيس وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. لكن الشيخ نصحينا سيدي ربي عز وجل انه يضمن الاجابه الدعاء. نعم. لكن خلال العباد سقسين حين ندعو غدي في كار ربي اي غار ماشي داغفل سيدي ربي سبحانه يخدم شغليس سبحان رب العالمين نتي زران شو نفع العبديس والمناسبة تسيد قصيطة كينيا ولكن يدي قد الوقت معليش بيا اختي ديجا يند يون يطلب رب العالمين سيدي في ثروة يبغى قشيش يبكي سي تقشيشت وبعد ناسي تمطوطي سان دعوة غير يفكر رب العالمين قشيش يرناسي تقشيشت يفقع العبد ناس كسنة سنة حدايني تفكير يرناسي تقشيش ثلاثة حداين واليواسي ناسي ربيك شدا حنين تصل عباد يسعنا لا حداين كسي حداين يناسي تمطوطي سمرة درنوغ تقشيشة تذكرها يرناسي تقشيش خطر ضد القضاء نسيدي ربي سبحانه فدعير جربي يخدم الشغليس قمي سيدي في كتقشيشنا شو يخدم يروح يذكر يتهري في الجامع ولا شوين يتيرفدان
ذكر كان درقيق إذا سات كان ديال فتقشيش لا سيدي هو تيرسخها بغينا سيدي ربي استغفر الله شحال يجي جهله وتعاود غير كيديني غا شغل يفكي تقشيش ثرفت ثمطوطي ستاديس يفكي سيدي قشيش لا اله الا الله. يعاش وقشيشني كرب وسان اشو قدران ثمو ثيوثي حذايني ثلاثه ليا ثرنا ثمطوطي ستاديس يرنا سيدي قشيش يفرح ثمو تستي سنة ثلاثة ليف غراكن يرنا كرب وسان طمطوطي ستاديس يرنا سيدي قشيش ثم تستقشيش في سلة ثانية لا اله الا الله. ويبغى راكن الرشني مقري تروح نزوجن انت اللي تقول تقشيشني يقول هكا ديال الكار روح انت تخطبني يا رجال خطبنتي إلا سايل لي ثورا إلا قات تدو تسلي تتزوجوا ثاني سخاطي غبابا نكوز من غير كتجي غاكني تشراكني تمزيو لا حول ولا قوه الا بالله. المعنى ولا قالت سيدي قنطر القضاء سيدي ربي عرف ذي فاسنيك ولكن ربي يزرى هذا شوك خدام رب العالمين ما يستجفاك الدين العاليه مو كيستجفرها يزمر حالي من عيك المصيبه ويزمرك تفري يوم القيامه ترون زميران نفصل الحديث ولكن لنا ثلاثه الامور من العبد ما يدعو سيدي ربي يا اكيد ديني غنعم اكيد يستجب يا اكيد منع المصيبه نظام باش كي يستجب هذا نظام نا تجمع يوم القيامه فاش تلقى العبد يسلم الامر سيدي ربي ربكم اعلم بكم ربي يقزر عند شو غيلاقل ما دام نفكا ثقه سيدي ربي سبحانه ندعى رب العالمين يخدم الشغل ربي يقزر شو غينفعل ربي يقزر شو غيلاقل اشحال نلعب في كاس ربي الشيء يجهل اشحال نلعب ثريقه راه كما خير وسعي غير ثروه كان مشاكل المعنى نلعب هذه يدعو رب العالمين سيني ربي فكيين ربي سحلويين ماذا موضين هذه يدعو لكن يقارث بغارين لنا وين لان ذا موضين او وينك سحلان سيدنا يوف اكثومي سيذوف سحلو يلا ثنا كينيا او نيك سعن طلب ربي كسي طلب عينو او نيك سعن رخم ربي رزقي تسوخان المعنى في بورا سيدي رب العالمين وسعيد وتحقرارة هنا صار ربي في كيدا قرود في كيد الرزق في كيدا خد خاصة شهر كي رمضان رب العالمين ما دام يقارن عام انفارس يقيم الليل يظليت كل ما رصد قضاء مع عزيزين صار بيول من دار الصدقه يجي في كيدا يني في غير اتصدق ضافو موضين ربي يسحلو يغا موضين العبد يقول الخدمه غادي يدعو قفريتات يدعو ثمازيرتات يدعو الصدى تدعو قخابات تدعو عندي في الليل يلا ربي يذكس العلمين سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى. الشيخ بغادي ثقرت تزويل تذكر ذاك كريم دياثن كي قال النبي عليه الصلاه والسلام واش باه النبي عليه الصلاه والسلام كي قال يدعو ربي عز وجل تصل الادعيه يكسع النبي صلى الله عليه وسلم من الادعيه يكسع النبي صلى الله عليه وسلم يون الدعاء ما شاء الله أكل أدعية ما شاء الله يقال اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي واجعل الحياة زيادة لي في كل خير. شو المعنى؟ قال سيدي ربي صلحي دينينو خاصة زمانه لا يزوري الدين يزوري الدين خاطر الدين ذولي لساستو درت ما يروح الدين كني شي ناس محمد الحسين عندي قلا الدين كل شيء ثندين عندي ولاش الدين ولاش شو قلا الدين كرب خامي قلا الدين كل شيء ثايدين فاش تاقي غنتوصي منا غنتوصي يثبتنا انا عمرت درت نقص الطعام درت نقص الدين اخر الدين اكي منعي كلش فاش تاقي اصلح لي ديني الذي هو عصمة امري كرا الامر قلان افي عصم الدين وبعد واصلح لي دنياي التي فيها معاشي يهمي لا الدنيا أثن الدنيا تهمي لا الدين والله هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور الدين وتهمي لا أصلح لي دنياي فكي غاخم العالية فكي ثكروس العالية فكي ثروي يصلحل فكي ثمطوث يصلحل فكي الجار يصلحل تاقي الدنيا نكون الدنيا نغوتي سحر ما سيدي رب العالمين في ثلاثة وأصلح لي آخرتي التي إليها معادي اكيد النغي ذوي اللي قاعدان لا عبد ديبو كثير هذه يطلب ربي اش يصلح الاخر في ناس ام كان يصلح الاخر في ناس سلف عيل الدنيت صلحي ثوذرتينو صلحي تظليتينو صلحي الزيت الصيامينو هذا العبد اما لا يصام قبل الاذان ربي تقبل مني فنقاروت واجعل الحياه زياده لي في كل خير المعنى كل ما غتجي بنادم من عمريس هذه يدعو السند يقول راني نكمل في الخير خاصه العبد مقرن مغار ثمغار التسبح التكفير النافله
التصديق وتقراريري مسلايم شباب النغديغان اما تيمغورا ادخل من الوقاميت مرتقيه يتوشوا الانسان الوالدين الانسان كني دينا النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من طال عمره وحسن عمله. الخيار ذكوان ذوين مي غتجي في العمر يخدم الوقام، ما غتجي في العمر ذكوين نديري، ما غتجي في العمر الحرام، ما غتجي في العمر النميمه، ما غتجي في العمر شهاده الزور، ما غتجي في العمر ثوالض الفطل اتدو ذي ثوالض الحقوق تهضر لا، ما غتجي في العمر تضيع الوقت. وكي ماشي تغزي العمر، لو كني نبغى تغزي العمر ديال الطاعه، تغزي العمر اما غادي يروح بنادم مالو خمر بي غاتشي خمس وخمر بي هذا الصحاوي يسعى للشيء في مغارن يسعى للشيء يمغارن يسعى للشيء الاغنياء يسعى للشيء هذا رحنا له خمر بي هذا رحنا العمره اخذ من اللوقام اخذ من ثود دارنسان هذا عاوني مغفان اذفنوا الجوامع اذفنوا اللاكولات ادخل من امان صافي ديال ادخل من يقمن باش يوم القيامه تذر ثنيه يسني في رب العالمين تغزي العمر اتيري ديال الخير واغي في قرب الخير. شيخنا بارك الله فيك سيد في مسلاينك تجعل ربي في ميزان الحسنات ان شاء الله. ايت مثلا تسمثين ساغم سفيديم كتبيلتي نديد المسلاي في الدعاء القبيل زيك دائما دعون قرناس يا ربي تضدو ليو غار الطاعه غادي يوفق جعل ديال سيود الفطه ندايدا غادي يسوق ثقور ثميل دي سوا حنين وريزمير حتى سيغلق الله الله جاكم الخير الامان ان شاء الله نبي كتبين ديتون ميكتب سيدي ربي سبحانه وتعالى ان شاء الله يا رب. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.